يحكى أن معلما دخل صفه وكتب على السبورة 2+2=5، وبدأ يردد هذه المعادلة الخاطئة أمام طلابه، وطلب منهم أن يفعلوا مثله. فاعترض أحد الطلاب على هذا الخطأ الفادح. ثار المدرس وعنف الطالب وأسكته ليجلس خائفا مرتعدا، لأنه يريد من الطلاب أن يتابعوه بصمت دون اعتراض. لكن إصرار التلميذ على خطأ معلمه جعل الأخير يذهب خارج الصف ويحضر 3 شبان وهم من الشرطة المدرسية، وهنا يعنف الطلاب زميلهم مؤكدين أنه سيتسبب لهم في المتاعب. عندما عاد الأستاذ إلى الصف ظل الطالب مصمما على رأيه، فقرر المعلم أن يعطيه فرصة أخيرة، واستدعاه إلى مقدمة الصف وطلب منه أن يكتب 2+2=5، لكن التلميذ كتبها بالشكل الصحيح، وهي 2+2=4. فجأة رفع الشبان ال3 أذرعهم ووجهوا بنادقهم الخيالية نحو الصبي على السبورة، كما لو كانوا يستعدون لعملية إعدام، ثم أطلقوا النار وتناثر الدم على السبورة، ليمسح المدرس رقم 4 مختلطا بالدماء ويكتب 5، ثم طلب من تلامذته تدوين هذه المعادلة الخاطئة في دفاترهم. لكن طالبا يجلس في الصف الأخير قرر أن يكتب هذه العملية الحسابية بشكلها الصحيح، لتنتهي القصة بتلك النهاية، كأنها تقول لنا أنه ما زال هناك أمل في الاعتراض لاسترداد الحقوق، ولا يجب أن يسكت صاحب الحق عن حقه ولو كلفه ذلك حياته، لأن بذلك طمسا لهويته وثقافته. والتلميذ الذي أخرج من الصف ميتا قد زرع بذور الاعتراض لدى البعض، مما يعني أن المسيرة مستمرة ولن تموت. هذه هي قصة الفيلم الإيراني 2 من تأليف وإخراج باباك أنفاري. تم تصوير هذا الفيلم في إنجلترا في عام 2009، وأصدر في نفس العام. حصل على أفضل ترشيح لجوائز بافتا في عام 2012. يقول أنفاري أن فيلمه ليس مرتبطا بأي منطقة بعينها، 6 دقائق هي مدة الفيلم، وكانت كفيلة بإيصال عشرات الرسائل وتسليط الضوء على قضايا كثيرة. وأنت، ما رأيك بهذه القصة؟ وهل حقا 2+2=5؟